السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا سويت ديال لو كور فلو فيزيك. كوم بريفو كنت قلت لكم اخر مرة انه غنديروا الكور ديال فلو فيزيك نكملوه، وغنبداو الكور جديد اللي لحت لكم دابا اللي لحت لكم في لابليكاسيون ديال جوجل كلاس روم. بالنسبة للكور ديال ديستريبيو فلو فيزيك كنا شفنا اخر مرة واحد الفيديو تشوفوا كيفاش تنصايبوا هاد لو بلياج ديال لي طول، وشنا ان لا سيلول اللي تدير لنا هاد الفابريكاسيون سابيل سيلول فليكسيبل. فوالا هادي اكس، فوالا فليكسيبل. المهم هاديك الوغ سيلول فليكسيبل فيها لا بارتي ديستريبيسيون. La partie distribution كاينه la partie production و distribution اللي après. كنت قلت لكم ان عندنا amont. شنو هي amont؟ هي avant. donc avant وهذه aval هي après. ياك تنعطيكم لي مو اللي كنا اخر مره هضرنا عليهم après. من بعد كنا شفنا انه هاد لا سيلول فيها دي فلو كي سابيل لي فلو فيزيك. الوغ شنو هما الحوايج اللي خصكم تبقاو عاقلين على فلو فيزيك؟ فلو فيزيك هو اي موفمون، حركه ياك، موفمون اللي تتكون à l'intérieur de l'entreprise ولا ديال الاتولي كما كان، من امون يعني من لافون ديال لونتربريز حتى الابري. كاين فيها لي فلو ديكسبيديسيون. اكسبيديسيون هي غنصيفطوها للكليون. ابروفيزيونمون هو تنجيبو السلعه من عند الكليون من فورنيسور. ايشانج هو تبادل الا كان ما بين انتربريز ولا من اتولي. ايفاكواسيون دي ديشي الا كان مثلا بقى لنا دي ديشي ولا دي كارطون تلوحهم، دونك تا هو داخل في الفيزيك. لو فلو انتر بوست ما بين لي بوست و لومبالاج. دونك هادشي كامل لي مو اللي كاينين اون غرا داخلين في الفيزيك. من بعد شنا انه هذا سي ان اكزامبل ديال اون سيلول فليكسيبل. قلت لكم من هنايا تيجي البروت، ابري هذا سي ان روبو. هذا دونك غيحط لنا لا بياس غتمشي هنايا غادي البرودكسيون. ابري هنايا ترجعوا كاين عندنا واحد الروبو بارتي اخرى اللي تحط لنا لي بياس. دونك هادو سون لي بياس فيني، برودوي فيني. لاحظتوا تيبان لكم انه لا ماشين صغيره و لا برودكسيون ممكن نديروها في لي ماشين صغار ولا لي سيلول كي سابيل لي سيلول فليكسيبل. من بعد اون دي كو هاد لي سيلول فليكسيبل باش يخدموا عندنا ثلاثه لي زيليمون اللي تيكونوا ضروريين. كاين كونفايور، باليتيزور، الاش جي في اللي هما اوتوماتيك جايدد فيكلز. بدينا بلي باليت. شنو هما باليت بحال هادي سي اون باليت هي هادوك 4 باليت عندكم هنايا تنحطوا فيهم لي بياس. وهاد لي باليت قلنا ممكن يكونوا بلاستيك ولا ميتاليك ولا ممكن يكونوا حتى من لو بوا حتى هو ممكن يكونوا. الوغ لو بوا هنا باردون حيت سي با ايفيدون يديروا النقطه هنا، ستيلو صعيب باش تدير النقطه معليش. دونك لو بوا ما نديروش الا كان عندنا لافاج. دونك الا كان لافاج ما نقدرش ندير لو بوا. ايغالمون الا كان عندي لو فور ما نقدرش ندير بلاستيك. دونك هنا تريتمون تيرميك ما نقدرش ندير بلاستيك. لي باليت هما واحد السيبور تنحط فيه لي بياس، فوالا تو سامبلومون. ابري شنا الباليتيزاسيون، لي روبو باليتيزور. لي روبو باليتيزور هما دي روبو اللي لا تاش ديالهم تيحطوا السلعه وترتبوها. فوالا سا سي اون باليت، هادي سي اون باليت. هادو هما لي برودوي اللي تنحطو هنايا، هما دي ساشي هنايا ممكن يكونوا دي بياس اكسيتيرا. ابري شنو لي كونفايور؟ شنو هما لي كونفايور؟ كونفايور هو واحد لو سيستيم اللي ممكن يكون سوا مصايب بلا شين سلسله ولا يكون فيه دي رولو بحال دابا. هادو سون دي رولو، هادو سون دي رولو. دونك لا بياس تتحط هنايا و ابري تتمشي، فوالا تنديرو ما بين لي بوست اكسيتيرا. من بعد شنا انه عندنا دونك هاد لو كور فيه غير الهضره، يعني ما فيش بزاف ما فيش شي تكنيك ولا شي ميثود.
دونك ترجعنا لي مون اللي تبقاو عاقلين عليه وضروري تعاودوا تقراوه باش ديروا ليه مثلا تبقاو عاقلين على لي مو كلي. الفييكول غيداج اوتوماتيك قلنا كاينين دو تيب، كاين عندنا فيلو غيدي اللي هما تيمشيو بواحد لو فيل، ولازر غيدي. بالنسبه للفيلو غيدي شنو البرانسيپ ديالو؟ تيكون عندنا واحد لو فيل هو هذا، فوالا هو هذا لو فيل اللي تنعاود نرسم فيه انا هنايا كامل دايز، وهاد لو شاريو لا فيل التحتانيه عنده 3 رو، رو اللي تدير البروبولسيون، وغو فيها دي كابتور اللي تتبع هاد لو غيد، تتبع لو فيل اللي هو تيغيدي لو شاريو. ça c'est un exemple. هذا هو لو فيل، دونك هذا سي لو فيل، دونك صعيب ندير خط ندير سميتو، دونك فوالا المهم سي لو فيل، نتوما راه تسمعوا الصوت. من بعد عندنا لي شاريو لازر غيدي. الوغ بالنسبه لي شاريو لازر غيدي شنو البرانسيپ ديالو؟ البرانسيپ ديالو ان اوليو هذاك لو شاريو غيتبع لينا لو فيل، غيتبع واحد تيعطينا واحد ليميسيون ديال لازر، تيدير ليميسيون. وفي لي بوست كاين واحد لي ريفليكتور، هادو سون دي ريفليكتور، هادو ريفليكتور دونك عندنا بحال ريسيبتور émetteur. Voilà, ça c'est émetteur, تي émet تيصيفط لنا لو لازر. اون فوا تلقى شي ريفليكسيون في شي بوست يوقف حداه تو سامبلومون، هادشي اللي غتفهمو. بيان سور لي سيبل ريفليكتيف هما اللي قلنا فيهم لي ميغوار مثلا، فيهم تيريفليشيو ليميسيون، تيريفليشيو لازر، و تو تي كالكولي. يعني حنا في اول مره فاش نديرو لانستالاسيون ديال لي شاريو كلشي محسوب مقاد، كاين دي زالغوريثم اكسيتيرا، لوجيسيال دو كونترول، حنا ما غندخلوش في الديتاي ديالو. شنو هما لي زافونتاج ديال هاد لازر غيدي؟ عندو فليكسيبيليتي كثر، علاش؟ لان ما تحتاجش دير هذاك لو فيل في لو سول، دونك عندنا فليكسيبيليتي، ممكن اي بياس تبدل لك لانستالاسيون ديال لي بوست، ممكن ديرها بلا ما تعاود تحفر. باغ كونطخ لو فيلو غيدي ضروري خصك تحفر لو سول، حيت لو سول تيكون لو فيل تيكون انتيغري ولا داخل في لو سول. عندنا اون اكسيلونت دونك عندنا كاليتي مزيان و لو بري مزيان و اون بون بريسيزيون، دونك هادو كاملين داخلين في لي كاركتيرستيك ديال لازر غيدي. الوغ من بعد كاين في الاخر ديال الكور واحد البارتي اللي كنا وصلنا لها، هو شنو هما لي زيليمون اللي كان عندي دون ان اتوليي اون ماشين كوموند نيميريك ام او سي ان، كيفاش نشارجيو نديشارجيو لي زوتي. الوغ بور شارجي ديشارجي لي زوتي توجور في لي سيلول فليكسيبل كاين عندنا بليزيور تيب. كاين عندنا لي توريل ايفولوابل، هاد ايفولوابل هي هادي فوالا لو تيب، و تيكون عندنا نومبر ليميتي ديال لي بورت اوتي. دونك لي بورت اوتي تنحطوهم هنا، مثلا عندي لي فريز. عندنا لي شارجور ا بلاطو، فوالا دونك عندنا هما لي بلاطو شنو هم؟ دونك كاين بلاطو 1 كاين بلاطو 2. حتى هو لانكونفينيون ديالو عندنا كاباسيتي ليميتي فين تحط لي زوتي. انسويت عندنا هنايا لي شونجور ا شين، هنا تنديرو à l'intérieur de la machine واحد لا شين اللي تتهز لينا لي زوتي و تديبلاسيون، وكاين ماغازان ا شين. دونك هنا لافونتاج نومبر امبورطون دوتي، انكونفينيون بو رابيد. غنشوفوا لا بارتي الاخرانيه فيها لو بلاطو شونجور. هذا سي ان اكزامبل ديال البلاطو شونجور. كاين دي زوتي هنا لاحظتوا بزاف لي زوتي، كل اوتي لي نيميروتي، لاحظتوا من 1 2 13 25 34. وهنايا هاد لا روتاسيون، وكاين عندكم حنا واحد البغا هنايا شوها، دونك تشد تدور تتحطو هنايا، والوتي اللي كاين هنايا تدور وتتحطو هنايا. هذا سي ان اكزامبل ديال بلاطو شونجور تيشونجي لوتي، وفيه شحال؟ فيه 48 اوتي. دونك عندك 48 اوتي، وهنا عندك ان بلاطو شونجور pour changer les outils. Alors بالنسبة la partie الاخرانية on a défini c'est quoi un robot. Robot ضروري dans une cellule flexible ضروري خص يكون عندنا un robot. C'est un manipulateur qui est manipulé ou qui est commandé.
programmable. Voilà, donc c'est un on manipule commandé, donc on a le mot commandé, reprogrammable ou programmable. Polyvalent, ممكن يدير plusieurs tâches. Type de robot, on a manipulateur, اللي ممكن يكون directement manipulé par l'opérateur. كاين un robot séquentiel عنده séquence هي مراحل، يعني تعطي واحد المراحل تتبعهم. وروبو انتليجون هو روبو اللي انتليجون عليهم بجوج، حيت مانيبيولاتور اش تحتاج لوبيراتور، و روبو سيكونسيال تحتاج اون سيكونس او تحتاج ان بروغرام. وهاد انتليجون دونك سيكونسيال تحتاج اون سيكونس قلنا شنو هي سيكونس هي نديرها لكم هنا، هما لي زيتاب ياك، دونك لي زيتاب اللي غيتبع لو روبو. انتليجون نو، انتليجون اللي ممكن يدير دي زوبيراسيون فاريي، يعني ما نقولوش انتليجون حيت هو غيبدا يفكر بوحدو سي امبوسيبل، ولكن لو بروغرام ديالو تيكون ديفير، يعني ديفيرسيفي، يعني بليزيور تاش ممكن يديرو سيلون لا فونكسيون عطيتيه ممكن يدير لا تاش. كيفاش نشوازي ان روبو dans une cellule flexible toujours pour distribuer le flux physique؟ قلنا لو روبو غنختارو على حسب لا بريسيزيون، كاين دي روبو لي بريسي. لا برودكتيفيتي هو شحال العدد ديال لي ايزوني او بيان شحال العدد ديال لي بياس اللي ممكن يصايب ليا في الساعه ولا في الدقيقه على حسب. لا فليكسيبيليتي هو واش غير ممكن يصايب دي طاش مختلفين، ماشي ضروري يبقى في طاش وحده. وفيابيليتي هو شحال ديال الوقت يبقى خدام، يعني واش مثلا في ان موا غيخسر ليا ولا دو موا. دونك لا بريسيزيون قلنا اش هي يعني تنقولوا بريسي سيتادير الدقه، لا بريسيزيون. لا برودكتيفيتي هو الانتاجيه، شحال ممكن يصايب ليا. لا فليكسيبيليتي قلنا هو واش ممكن يصايب ليا لي طاش مختلفين، ماشي ضروري يصايب لي ان سول طاش. وفيابيليتي هو شحال ديال الوقت ويبقى خدام ليا. هادو سون دي زيكزامبل دي روبو اللي تلقاهم في لي سيلول فليكسيبل. كاين روبو كوردوني سفيريك، هنا كامل تخدم دي بيفو روتول، دونك بيفو ليزون بيفو اي ليزون روتول، هادو هما لي ليزون اللي خدامين بهم لي روبو. دونك تيدور تيبقى يدور في هذا تيدور في هذا لو سونس. عندو هنا بيفو عاوتاني هنايا بليزيور ليزون. هذا ستركتور بورتيك لاحظتوا فيه واحد لي بورتيك هنايا عندنا. الوغ لي غليسيير هنايا اكثريه تخدم غليسيير، المهم غليسيير عندو فوالا. دونك هادشي اللي كاين هنايا في هاد الكور. دونك غندير لكم واحد الريزومي رابيد باش نكملوا من بعد الكور ديال الامبلانطاسيون.